بسم الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، شو اخباركم؟ كيف احوالكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم اشنو كنديروا بالفلوس ديالنا في الغربة، واشنو كنصنعوا بهم واشنو كنديروا بهم، باش ما تقولوش راه بنادم اخوتي اللي في الغربة راه ما نعرف غاني ولا ما نعرف اشنو داير ولا. باش اليوم غنوريكم اخوتي اشنو هو هنايا عندي، شحال عندي هنايا، وغنوريكم اشنو غادي نديروا بهذا الشيء اللي عندي هنايا. كما كتشوفوا كيف كنقولوا عندنا مثال، فضلوا واكلوا بغلو هنا في الغربة، قسما بالله فضلوا واكلوا بغلو اخوتي. حنا عايشين غير بكروشنا، وكيف كنقولوا سميتو صافي، ومنسين الاوروبيين في هاد اوروبا هادي وصافي. وما نقول لكم يعني زعما شي حد كيشيط ولا راه يكذب على راسو، ما نعرف خوتي الا اللي مجوع راسو ما كياكلش مزيان وما كيلبسش مزيان ويعني قاهر راسو بالمعنى، هو اللي راه يقدر يجمع الفلوس. اما اللي يعني عايش مزيان وكياكل مزيان اخوتي راه مستحيل غادي يجمع. هانتوما كما كتشوفوا هنا عندي 800 اورو، هانتوما كما كتشوفوا 800 اورو. اش غادي نديروا بها؟ فيها 300 خوتي ديال الكرا، 300 اورو ديال الكرا كما كتشوفوا، ها هي 800 اورو، فيها 300 ديال الكرا، وفيها 100 اورو ديال الضو ديال الشهر، وفيها 25 اورو شهريا ديال الويفي، وفيها تقريبا ما يحاول 60 حتى 70 اورو تقريبا كل 15 يوم ديال اللحم، ما بين اللحم دجاج كفته هكا كل 15 يوم، وفيها 50 يورو 60 يعني كل سبت كيكون عندنا السوق هنا، كل سبت يعني 60 50 ما طايحاش ما كترجعيش منها شي انتزم. فيها خوتي خواتاتي يعني 45 50 حتى 60 ديال التقضيه ديال ال marché ديال الاوروسبين ديال السوبر ماركت. قسما بالله خوتي، ايوا قولوا نتوما الله اعلم كي تنشدوهم كي تنديوهم يعني تنخليوهم عندهم، كيف كنقولوا فلوسهم كيبقاو عندهم صافي، فلوسهم كيبقاو عندهم اخوتي. وهذا الشيء بغيت نشارك معكم، واش نتوما بحالنا بحال هكا كتخلصوا يعني الناس اللي في الغربة واش كيخلصوا يعني هادو عاد خلي اخوتي داك القريص 20 يورو 25، جيب هادي جيب هادي، راكم عارفين اليومية ديال السوبر ماركت وديال الخضرة وديال السوق وداك الشيء ما كتخطاش ديك 10 يورو 15 يورو يعني كل يومين كل 3 ايام ما كطيحش. ايوا راه هادو هي الغربة خوتي، وهادو هما الفلوس اللي في الغربة. نتمنى يعني هذا الفيديو توصلوه ويستافد منه كل واحد، واخا ما كاين ما يستافد. المهم ينال الاعجاب ديالكم وتفاعلوا مع خوتي خواتاتي. بغيت نشارك مع.